تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه هنعمل فيديو هنطبخ. تمام، فتعالوا معانا بقى نبقى هنعمل ايه. تمام، يلا بينا انتظرونا. طيب شوفوا بقى يا جماعه، احنا دلوقتي هنعمل حاجات سهله. طيب اول حاجه معانا اللي هنا دي الحله. اوكي، نحط بس الكاميرا دي كده. طيب معانا هنا احنا مقشرين بطاطس. تمام، اوكي. هقول لكم شوفوا الحله دي انا همليها ميه وارجع لكم. لا سوري، هنحط البطاطس الاول على قدك، يعني ما رضيتش اعمل بيها البيت عشان هم ما يستاهلوش. اوكي، عملت 5. اوكي اهو، نحط بقى عليهم ميه وارجع لكم. نيجي بقى التوابل. قسما بالله اللي بيبوظ الاكل اصلا كلها هي التوابل. فين لو انتوا اخترعتوا اكل كده، استنى، فيها ايه لو انتوا اخترعتوا اكله من غير توابل؟ يا سلام، تبقى والله طعمها حلو. تمام، دلوقتي بقى يا جماعه هنحط ربع معلقه، نص معلقه كمون على الميه. اوكي، ومعلقه ملح. مش هتنزل يا عم انجز. برضو نص معلقه ملح. تمام، بس كده نحاول احنا شوفوا خلاص حطيناهم بقى نغطيهم. اوكي، ونشغل البوتاجاز. وفين استنى، اوكي، ونشغل البوتاجاز كده. اول صنف معانا خلص. تاني صنف بقى هو المعقد شويه. تمام، بس انا اقول لكم هو دلوقتي بقى نجيب كميه المكرونه الاقلام اللي انت عايزاها. تمام، انا عن نفسي برضو هعمل طبق برضو بسرعه فيه. تمام، هنملاها ميه، يعني شوفوا هنسلق مكرونه عادي جدا. وبرضو حطينا فيها ميه ونحطها على النار. ونعلي بقى النار عشان نديها حاجه واطيه. اوكي، وهنحط بقى، شوف هنحط، استنوا، هنحط معلقتين ملح، قصدي معلقتين زيت. تمام، وهنحط شوفوا ربع معلقه ملح بس. هو كده تمام، نغطي عليها. بقول لكم دلوقتي هلاقي قلت في الملح. طب كله هيقول لي دي قلت في الملح، عشان اقول لكم في الصوص بتاعه هنعمل ملح. تمام، طيب دلوقتي بقى هنجهز الصوص بتاعه. نرمي بس ده كده، هنجهز الصوص بتاعه. استنى شوفوا، نجيب طبق بس كده عشان نشرح فيه. طيب هنحط برضه يا جماعه، لو دي زادت فيها الملح خلاص، يعني ربنا يعوض على كده. الملح مش هينزل. استنى، وما كترش الملح عشان لو باظ مني. طيب شوفوا هصوت والله هعيط، بس كفايه. طيب ده كمان ده حلو. استنى، المفروض فلفل اسود تقريبا خلص. تمام، كان هبدله بالشط بس شويه كده برضه هحطهم على بعض شويه كده برضه عشان ما يبصش منه الناس اللي مش بتحب الشط. اوكي، وبعد كده بقى شوف، كمان بقى معلقتين دقيق كبار.
اوكي استنى. وايه ومعلقه سمنه، بس انا مش عارفه احطها عليهم زي كده يعني. وليه كانت بتاخد تمام معلقه سمنه. اوكي ده انا هحطها على النار. اوكي وايه تاني بقى؟ واللي انا حبيته ده يختي عليا. طيب بس ايه نحاول ان احنا ايه نحودهم، نرجع ان ايه نصلح اللي احنا بقول لكم ايه مش مهم اهو. تمام وهنحتاج كوبايتين حليب. تمام كوبايتين حليب، دي كوبايه اهي والحليب اهو، عشان ايه ما نوسخش كوبايات يعني مش هعمل عليها غسيل معين بس مش مهم عادي. انا بفكر لا كده كفايه. تمام اوكي مستني بقى ايه المكرونه تستوي، بعديها لما تستوي اللي هو ايه ارجع لكم. حاجه تانية يفضل جبنه موتزاريلا اللي عايزها تمط، بس انا لسه بقى ايه هكسر في الجبنه وطلعت لا ما طلعتش مش فاهمه. طيب البطاطس هي اللي غليت، بس سيبوها تغلي زي ما تغلي يعني. شوفوا اهي سيبوها تغلي زي ما تغلي. اهم حاجه تكون الميه اتشربت منها يعني. شوفوا اقول لكم كل شويه كده اديتوا وطلعنا كده في طبق وتقطعوها. لو اتقطعت معاهم بكل سهوله بسلاسه خلاص تمام. لو ما اتقطعتش حطوها يعني. شوفوا تعملوا كده يعني، هي ماشي تعملوا كده تتفرق منكم على طول. تمام مش تدوسوا كده عشان تبقى تمام. فدي معلومه يعني جبتها يا جماعه وايه وهبشر البتاع فالجبنه فابشرها وارجع لكم. بشرتهم هم يا جماعه. انا بشرت الكميه اللي انا عايزاها. شوفوا ده مش عايزه اكتر ولا لكم هكتر عادي. استنى قسم بالله هي اصلا ساقعه والايد بتاعته اصلا مكسوره يعني. شوفوا يعني ايه بتاع ساعه موت اصلا والدنيا مبطله كمان فالجو ساعه لوحده. لا استنى ازاي ما تعرفوا البطاطس استوت ولا ما استوتش؟ شوف انتوا هتعملوا كده. طيب شوف استنى ولا ايه ده. شوفوا انتوا تضغطوا عليها ايه. شوفوا طب استنوا كده اهو في الطبق. استنى شوف دلوقتي هطلع واحده. تمام وانا بصراحه انا متوقعش انها استوت بس ما عرفت يعني. خلاص يلا اوكي. بتسطي اهي بتسطي اهي بتسطي اهي. فانتوا دلوقتي هتدوسوا عليها. شوفوا انا بدوس لسه. شوفوا لسه بقى يعني بدوس لسه المعلقه مش عارفه تخش فكده لسه متسويش وتلاقيه وترجعيها مكانها تاني. تمام وترجعيها مكانها تاني. شوف بقى الايه البطاطس اللي اسمه ده المكرونه. بسم الله شوفوا الدخان لسه شويه. انا هحط على البطاطس وعلى المكرونه دوبك هندوقها لسه شويه. بشوفوا دي الجبنه الموتزاريلا ودي السمنه ده الحليب وده الدقيق بقى والشطه والملح. اهم حاجه انتوا لو كترتوا الملح خلاص طبخه كده باظت وربنا يعوض عليكم. بس استنوا بقى قبل ما تعمل بعدها ارجع لكم. طيب دلوقتي بقى يا جماعه ايه المكرونه استوت فايه هصفيها ونحطها في طبق على جنب وبعدها ايه هقول لكم هنعمل ايه. طيب كده المكرونه استوت ونقلناها في طبق. طب دلوقتي تاني مرحله ايه المكرونه يا جماعه. شوفوا طعمها تحفه. طيب شوفوا بقى استنى بعد كده تفتحوا النار وتكونوا ايه طاسه جايبين طاسه. طيب اهم حاجه قبل ما الطاسه تسخن تحطوا السمنه على طول اهو. قبل ما الطاسه تكون سخنت تحطوا الايه السمنه على طول. تمام وهقول لكم ليه دلوقتي.
عشان هتلزق. تمام يعني انت مش هتقفل. طيب ايه بس ايه نوزعها بس عشان نبتدي بس. طيب بعد كده على طول دايركت كده تحطوا ايه كوبايتين الحليب. تمام فهحطهم ارجع لكم. تمام كده حطيتها وده بقى ان انا ايه اعملهم برضه ببعض. اقول لكم ليه بقى ايه ما حطيتش اللبن الحليب قصدي بعد ما الزيت يسخن، بعد ما السمنه تسخن، عشان لو انت حطيتيها تبدا بقى ان ايه تكون سخنت تحطي الحليب عليها ساقع فايه تبقى لي كده معاكي بقى وتلسعك. اخر مره عملتها لسعتني يعني. طيب بعد كده هقول لك بعد كده بقى تحطي دول. شوف هتحطي الدقيق معلقتين الدقيق. تمام تنزلي بيه. تمام المفروض تنزلي بمعلقتين دقيق بس بعدين تقلبي تشمي ريحه الدقيق وتحطي التوابل. انا بقى ايه مكستهم كلهم مع بعض فمش مهم يعني حصل خير. تبدا بقى ان انت ايه تقلبي كويس. اهم حاجه بس ايه ما يتفتش منك. اوكي يعني هو سريع جدا الصوص ده اصلا. وعدك اتحدى الكلمه يقولك وليالي الجمال. وانا صغير كنت بحب الكرتون ده بحبه موت. حد يا جماعه فكرني باسمه بس عشان والله مش فاكر، عشان ممكن ارجع اتابعه تاني بجد والله انا هبل اصلا. عارفين اللي هو كان فيه كذا كلب كده كان بيكون معاه عربيه بقى وكده كرتون على سبيس تون. كنت بصحى الساعه 9 الصبح مخصوص عشان الحقه. تمام شوفوا بقى تبداي بقى انت ايه تبداي تقلبي كده. اهم حاجه ما تكترش منك. تمام وايه وارجع لك تاني. هننزل بقى بالايه بالجبنه الموتزاريلا. مشوا ده ايه برضه صوبه عشان ايه الموبايل قفل مني. اوكي من ايه بسرعه يا جماعه عشان تشوفوا اي حركه غلط تشوفوا بابا كل حاجه. ما عجلش منك يا جماعه. ما عجلش منك خالص. ما عجلش منك يا جماعه. اوكي تمام اول ما تلاقيه يعني بس ايه سيحي بس ايه الجبنه كده في الاول كده ايه طف بس كده ساحب بقى نقوم طافيين خلاص. بس كده تبقى جاهزه تحطوها على المكرونه وخلاص. قلبناها بقى في بعض كلها كده عشان الصوص يبقى مع كله. تمام ونبدا بقى ان احنا ندوق. وانا متحمسه جدا للايه الطعم. بسم الله مش عارفه اجيبها. بسم الله. تحفه تحفه والله خطيره. الاعتمادية يا جماعه في شوفوا في كل مكرونه. المكونات في كل بيت كل حاجه. حبيتها قوي. يلا بقى مستنياكم تجربوها وتبعتولي ايه فيديو قصدي تبعتولي الصورة في الكومنتات. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنت وفعلوا زر الجرس. مع السلامة.